عاد شوف سبحان الله محاسن الصدف، شوف سبحان الله محاسن الصدف. دخلت المزرعة سبحان الله مرتاح نفسيا مبسوط سبحان الله. ما شاء الله دوم. ولما شفت خشتك انعفس المزاج كامل. والله ما تستحي على وجهك يا مريضي، هذا استقبالي لك وهذا ترحيبي لك، صدق لك ما تستحي. روح. تعال بعد اكمل كلامي. اي كلام، خل كلامك. ايش ذا؟ ما شاء الله تبارك الله. وجهك جميل حلو. يبا انا اضحك وياك، انا اصلا اذا شفتك تجيني سعادة يا بعد عمري والله حبيبي بعد عمري. بس المنقل محلها مو بعادل مني يا اخوي حمود، لا احد يطيح فيه، شو اللي يحطها منك بعد عمري. الله يعطيك العافية ان شاء الله، الله يعطيك العافية ان شاء الله، الله يعطيك العافية يا اخوي حماد. لا لا مو منك، منا حطها في الاطرف. لا لا غلط، منا في ذي الزاوية، في ذي الزاوية. ايه اشوف بس خلها، لا تصدق محلها دقيقة اخوي حمادة، خلنا نشوف. صدق محلها مو بعد، جبها منه اخوي حماد، جبها منه، الله لا يهينك، الله منه، اي الله لا يهينك يا بعد عمري والله، والله خدوم، والله يا بعد، لا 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 والله والله محلها مو بعادل يا حمادة. دقيقة بس خلنا تكتك لها على محل عادل. شوف عاد المحل تبي خلاص احطها فيه. حطها منه بعد عمري، حطها حطها، الله يعافيك ان شاء الله، الله يعافيك. بس دقيقة لو حطيت منه معناته اللي بيجلس داخل ما راح يجي له. والنهاية وياك، والنهاية منا ومنا، درت بالخيمه كله وين تبيها؟ ما علي بس خلنا تكتك له مكان بعد عمري. دقيقة حطها حطها داخل، حطها حبيب قلبي، تبي حطها ولا تكتبها انت؟ ما انا بحط شيء ولا مسوي شيء، لك يدين واشتغل حق الخير. راح بس راح. تعال اخي حمادة، سويت يا حمادة. عندنا واحد كبير، ما عندنا واحد هيبة. ايش قلت لك انا قبل يومين؟ قلت لك نبي نجيب لنا واحد في ال group، نجيب لنا لا هيبة اللي عندنا ما في شخصية. لو عندنا واحد شخصية ما تجرأ حمادة كبر رامل، لكن انا شايف لي واحد يا بدويش ان شاء الله بجيب. ليش بحط لك واحد؟ اي لا بنجيب لنا واحد يصير كبير group نا. وانا والله رحت انا. ما انت بالك هيبة. هذا كبر رماد، يلا طلع هيبتك. ترضى انت؟ طلع هيبتك. ترضى؟ ارونيك انا. شوف لك حاجة. نعطيه فرصة ابو علي، بنشوف ايش بيسوي، بنعطيه فرصة. شوف نعطيه فرصة هي. يا حمادة حمادة نعطيه فرصة. ولعت مريض ولعت، كيف تسوي؟ شو مسوي هنا؟ طلعني من طوري، مرة منه مرة منه مرة منه. يلا خذ خذ يلا اخوي حماد، الله يعطيك العافية. زي اول. الله يعافيك يا اخوي حماد، الله يعافيك، الله يعافيك. ولا خل.